أفضل 4 علاجات طبيعية للكحة أو السعال. رقم 1 العسل. العسل بيعمل طبقة طبيعية فوق الحلق وبيهدي من التهيج اللي صاير. رقم 2 البخار. فيك تغلي بخار بطنجرة مي وتستنشقه، أو تعمل حمام مي سخنة وتستنشق البخار اللي بيطلع منه، بيخلي رطوبة بتدخل على رئتينك وبتهدي الكحة وتطلع البلغم. رقم 3 الزعتر البري المغلي مع المي ممكن يساعد بتخفيف التهيج ويحسن من الكحة اللي عندك اياها. أخيرا المشروبات السخنة مثل البابونج أو الكاموميل ممكن كمان تهدي من الكحة. مهم جدا إنه الكحة لها أنواع وأسباب مختلفة، فدائما استشير طبيبك قبل ما تاخذ أي علاج.